ولدت من جديد حينما رأيت ذلك دفل بريء يمشي ليلا والظلام حالك يمشي وحيدا خائفا وظوء البضل صاطع وحيد لا صديق له في أرض رب ضائع شجاع لا يهاب شيئا خلته كفارس فلا مأوى يأويه من ذرار البرد الضارس دفل يغطي جسمه وبعض من القماش أحلامه تبخرت مصيرها التلاشي اليوم بارد والليل دامس ظلامه والطفل شارد وقد تمزقت آلامه صغير في نظير العمر عقله كبير فأين من يحميه أو من البلوى يجير فراشه التراب قد توسد السخورة وكل من رآه لم يكن به فخورة سألته أمام نور في الحياة أمام بسمة قد أذهب المعاناة أجابني بحسرة ودمعة سيالة بنظرة حسينة فاستسمعوا ما قاله دعوني أحكي ما ببالي أحكي ولا أظن أن منكم من يبالي أحكي ولا أثيء في كلامي بريء لكن لا يرى غير الظلام وحيد في حياته ولا مأوى يأويه ولا أم من تضمه ولا أبا يحميه قلوبكم تفتتت وصارت كالحجارة ضميركم غفاها فأردتكم القضارة دعوني كل ليلة دوما ألقى العذاب ظلام الليل موحش والذئب ذو أنياب نظرت للسماء لم أجد غير السوادي فاكتفيت بالبكاء مادا هاكي يا بلادي تركتني أعاني واحد في دجال ليالي حتى الجماد يكشع الرفا المكان خالي وقد سألت الدنيا لما لم تسعفيني لم تسمعي كلامي حين قلت زمهيني أبيتي أن تضمذي جروحك في قلبي في العسر لم أجدك أطفأت نور دربي شربت كأس اليأس والأساخ الفستاري نديت الهم راجيا أن يأتي للتقاري أردت ابتسامة لكنها توارث أريد أن أواصل لكن قوايا خارث ترون بالبصر ولا ترون بالبصيرة بعد الحياة موت أيامنا قصيرة تركتموني وحدي من فضلكم ذلوني وواصلوا حياتكم ببسمة من دوني ألم تروا براءة تريد أن تطير ألم تروا وجها غدا عبوسا قنقريرا ولن ألومكم فربما هذا ابتلائي إن لم تروني حيا سأكتبوا لذائي والحبر دمعة تثير خطرة من خطي قد عشت عيشا ضنكا ولم يكن بودي رجال الحق قالوا الصابرون نالوا والذهن حامل لما لا تحمل الجبال وقد شفت عيوني من كثرة الدموع وما نسيت ربي في سجودي أو ركوعي حياة اليوم مسحة كوردة مسمومة نظرت دوما للسماء كي أرى النجوم ولا تنوني إن كنت أكثرت الصراخة فحالي حين قطعت أوتاره تراخة من جاءني رحيما بدلته احترامة لكنكم لم تفعلوا كي تفعلوا الحرامة والراحمون رحمة من ربنا تأتيهم أطفالكم أمانة من السماء فحميهم وها أنا حدثتكم فلتفقهوا كلامي رسالتي مكتوبة بدمعة الأيتامي المترجمات لكي أحسن جديده لحظة